ايه حكاية البوذية دي وليه دايما عندما نذكر الطاقة وعلاجاتها تظهر لنا كده البوذية كمرجع رئيسي يعني للموضوع ده؟ اليوم بنسلط الضوء على اهم ملامح الديانة دي واللي لازم تركزوا فيها كويس، لان كل اللي هيتقال في الثلاث جلسات اللي احنا بتوع ديانات شرق آسيا يعني كل اللي هيتقال فيها هو تأصيل للممارسات الطاقية والعلاجية المدعاة للطاقة. بل هتعرف ايه هي الطاقة دي بالضبط. وأحب أطمن كل اللي متابعني يعني إني هتكلم عن كل العلاجات تقريبا تفصيليا، هتكلم عنها كلها، يجي فوق 20 نوع كده من العلاجات يعني، وهنبين كيف الإيمان بمثل هذه الممارسات هو شرك مبين. فخلونا كده ندخل بسرعة ونشوف البوذية كمان هي ايه. هيا بنا. أهلا بكم في الجلسة ال40. اليوم بنكمل تفصيل فلسفات وديانات شرق آسيا، وهنتكلم عن أول الديانات المنشقة عن الهندوسية، الديانة البوذية. كتير منكم أكيد سمع عن البوذية. اللي هنتناوله في الجلسة دي هو تبسيط أصول الفلسفة دي، وهنسلط كده الضوء على أهم النقاط الإيمانية في الديانة البوذية. تمام. اول شيء خلونا نعرف يعني ايه كلمه بوذي. بوذي يا اخوانا معناها عندهم المستيقظ، فالبوذيين يعني المستيقظين من الاخر كده. من ايه بقى مستيقظين؟ من النوم؟ لا، وإنما مستيقظين من شهوات وملذات ومصاعب ومشاكل الحياة اللي بنعيشها في شكلنا المادي البشري ده على حسب يعني كلام مؤلف الفلسفة دي أو مؤلف البوذية يعني، وهتعرف مين اللي ألفها بس بعد شوية. بس خلونا الأول نمر كده يعني على معلومات يعني سريعة كده عن عدد أو أتباع البوذية حاليا يعني بالعالم. يعني هم قد إيه؟ البوذيين في العالم أكتر من 500 مليون نسمة، يعني عدد كبير جدا. طيب هل لهم كتاب مقدس ولا ما لهمش؟ البوذيين يا أخوانا ما لهمش أي كتاب مقدس، إنما عندهم حاجة اسمها شريعة بالي كانون، واللي بيقال انها كتبت بعد وفاة بوذا نفسه يجي من 150 ل 450 سنة تقريبا. شريعة بالي دي فيها أسس البوذية، أو زي ما هم بيسموها التيبيتاكا أو التريبيتاكا، وفي تفصيل طبعا للمسميات دي بس يعني خلونا منها الآن. طيب نيجي للنقطة الأهم، مين هو بوذا؟ مين؟ اولا كده بوذا ده يا حبايبي مش اسم شخص، ده لقب زي ما قلنا من شوية، معناه المستيقظ او المستنير. اما اسم مؤسس فلسفة البوذية دي واللي لقب ببوذا يعني هو سيدارتا او سيدهارتا غوتاما، واسمه معناه بلغتهم صاحب الاماني المجابة. فسيدهارتا غوتاما ده اسس البوذية في القرن الخامس قبل الميلاد تقريبا. وعلى فكرة بعد كده اتباع البوذية خلقوا لسيدارتا ده اساطير كتير جدا، لدرجة انه اصبح يعني شخصية شبيهة بالمسيح عليه السلام في كتير اشياء، لدرجة انهم قالوا عنه انه اتولد من غير اب كمان. وطبعا دي كلها افتكاسات مش افتكاسات مشيخات بقى، دي افتكاسات سادوهات. والسادو يعني الناسك او الراهب بلغتهم يعني اللي بتشوفوهم دول بالثوب البرتقالي اسمهم سادو او سادوهات. طيب ايه قصة سيدارتا او بوذا ده؟ احنا فعلا يا اخوانا محتاجين نعرف قصة صاحب الفلسفة دي اللي طلعت لنا كده بإيمان جديد، انشق أولا عن الهندوسية، ثم بعد ذلك انشق عن فكرة الإيمان بوجود إله واحد مشخص. وهتفهموا الكلام ده بس يعني واحدة واحدة. اوكي. فسيدارتا ده اتولد ببلدة حاليا تتبع لنيبال عام 563 قبل الميلاد.
من خلال قصته اللي هنحكيها لكم دي هتفهموا ان كل اللي عمله يا اخوانا هو فلسفة خاصة بيه وحده، يعني اتبعها لنفسه، مش دين اصلا، وانما نوع من انواع التمرد كده على الديانة البرهمية او الهندوسية. تمام، زي ما قلت اتولد ببلدة كده في نيبال، يعني في شبه القارة الهندية اللي كانت تعتنق الهندوسية او البرهمية وقتها. سيدارتا ده كان ابن حاكم منطقته. لما اتولد يعني من عاداتهم انهم يجيبوا كده شويه سدوهات وعرافين يعني عشان يتنبأوا بمستقبل المولود الجديد ده. المهم العرافين دول قالوا لباباه ان سيدارتا ده هيكون ذو شأن عظيم، الا ان في شيء ما كده غامض هيعترض حياة سيدارتا ده، فلو ترك الشيء ده وبقى في عالمه هيكون فاتح للهند وموحد ليها وملك عالمي كده يعني وقبها خالص. اما بقى لو مشي مع الشيء ده وتركنا احنا وترك عالمه يعني، فوقتها هيكون هو المخلص للعالم ده. فباباه خاف وحب انه يبقى فاتح الهند العظيم، ففكر يبعده عن اي شيء او اي شعور بالالم، يعني مرض، حزن، موت، فاهمين، مصاعب الحياه، مآسي الناس بكل صورها الى اخره. خشيه قال ايه انهم يبعدوه او ياخدوه كده من العالم بتاعنا ده. المهم جمع له كده كل انواع المتع حواليه، وجوزه كمان وهو صغير وخلف كما يقال يعني، وبقى امير منعم لا يعرف عن الشقاء والتعب والمرض والموت اي شيء. المهم بقى كان لما بيخرج من قصره ده يخلي كده قدامه ووراه خدم عشان قال ايه يبعدوا عنه او عن طريقه اي صورة من صور آلام الناس، يعني اللي ممكن تعترض طريق الامير سيدارتا، زي مثلا ناس بتعاني او ناس مريضة او ناس حزينة او ناس فقيرة او ناس تعبانة الى اخره، يعني عشان ما يشوفهمش ويتأثر بيهم وياخدوه كده من العالم اللي المفروض باباه بيحلم بيه يعني. وفي يوم بقى كده من الايام الخدم دول ما خدوش بالهم كده، فسيدارتا ده شاف ايه؟ شاف اول شيء كده راجل عجوز محني ظهره بيعاني كده من الشيخوخة، وفي مرة تانية شاف واحد بيعاني من الألم مريض يعني، ومرة كمان شاف ناس شايلين كده واحد ميت. أما بقى في المرة الأخيرة شاف سادو، وزي ما قلنا السادو هو الراهب أو الناسك عندهم، فلقاه كده جالس يتنسك ففهم قال ايه انه مهما حاول يهرب من الآلام والأحزان لن يستطيع، وانه مسيره للمرض فالشيخوخة ثم للموت، ففضل يترك الدنيا دي ويتنسك باقي حياته، يعني اختار طريق الناسك الأقرع ده. بوذا قصر شعره وخالف بكده الشكل التقليدي اللي كان سايد يعني عند الهندوس، وهو انهم بيسيبوا شعرهم للأبد كده ما بيحلقوهوش يعني. ودي على فكرة أول الفروقات الشكلية بين البوذيين والهندوس، فانتبه، رهبان البوذية بيحلقوا أقرع، أما رهبان الهندوسية ما بيحلقوش شعرهم خالص أبدا تماما، وهتلاقي شكلهم كده يعني نوعا ما بشع. والاتنين بيلبسوا تقريبا درجات الثوب الأحمر والبرتقالي يعني على حسب المذهب المتبع عندهم. طيب خلينا نكمل. طبعا البوذيين في تفسيرهم للقصة الأسطورية دي واللي بيسموها المشاهد الأربعة بيقولوا إن كل الأشخاص اللي شافهم في القصة دي سيدارتا هم في الحقيقة أرواح عليا. انتبه بقى بالمسميات دي، أرواح عليا، بمعنى آخر آلهة تجسدت له، يعني علشان إيه؟ عشان قال إيه لازم هو يكون بوذا المستيقظ المستنير. انت واخد بالك؟ بس يا سيدي سيدارتا بدأ يبحث عن الطريقة المثلى لمداواة الآلام دي كلها، فهام كده على وجهه وراح قعد بالغابة 6 سنين قال ايه متأملا، بس يعني على الطريقة الهندوسية. ولو تفتكروا ان التأمل السكوني في الهندوسية عشان تقوم بيه لازم تكون متقشف تقشف شنيع، والتقشف يعني الصوم الشديد جدا عن الطعام، يعني وأن تتزهد كده في كل حاجة وتتقلل في كل شيء. فسيدارتا عمل كده لدرجة إنه بقى جلد على عظم من شدة التقشف.
وكان حقيقة هيموت. ده غير انه ما كانش بيغتسل لفترة طويلة جدا، فظهرت كده على جسمه طبقة كده يعني كبيرة من الوساخة للأسف. فلما لقى روحه يعني هيموت من الجوع وما وصلش لشيء، ففكر واكتشف قال ايه ان التقشف اللي بتدعيه البرهمية او الهندوسية لتحقيق التأمل السكوني او ايه او اليوجا، فالتقشف اللي بتدعيه الهندوسية لتحقيق التأمل السكوني او اليوجا ومن ثم يعني توصل للاستنارة فالاتحاد، ده طريق متطرف للوصول للغاية الكبرى بتاعته. فعمل لنفسه فلسفة خاصة بيه في التأمل السكوني او اليوجا يعني. برافو عليك. ولكن هو اختار نوع من انواع اليوجا دي اسمه الراجا يوجا. ولما نيجي على اليوجا هتعرفوا الانواع دي تفصيليا. المهم ان اليوجا دي فيها نوع كده برضو من الصيام الطويل، بس يعني يعتبر اخف شوية من النوع اللي كان بيعمله سيدارتا قبل كده. المهم بقى يعمل جلسات طويلة لدرجة قال ايه انه دخل في جلسة خدت منه 49 يوم، يعني لا بينام ولا بياكل ولا بيشرب يعني ولا بيعملش حاجة غير جالس كده بس تحت شجرة تين متأملا بالراجا يوجا دي. وطبعا ده يعني ده كلام فارغ ما يصدقوش اي عاقل. ليه؟ لان مفيش بشر يا اخوانا يقدر يقعد المده دي كلها من غير اكل ولا شرب، وكمان يعني جالس ما بيتحركش. انتوا فاهمين؟ ده اول حاجه كده تحصل له مشاكل في العضلات فورا، ما يعرفش يقوم اصلا بعد كده. ولاحظ كمان هنا قعد 49 يوم. الرقم ده يعني قريب كده او شبيه من ايام الخلوه اللي بيتريضوا بيها بعض المسلمين للأسف. وهتعرفوا بقى نقاط التقارب دي قدام. وزي ما قلنا ايه برضو علاقة الملل دي اللي هي ملل شرق آسيا ببعض الفرق الإسلامية كمان. تمام. المهم جلسته دي سموها ايه؟ سموها جلسة البو او اختصار لبوذا يعني جلسة الاستنارة برضو. طيب اثناء جلسته دي قالوا انه حصلت له كده شوية احداث. هقول لك انا حصل له ايه. اسمع يا سيدي. قال ايه؟ انه حارب الشيطان بعد ما حاول انه يغريه كده ويقطع عليه تركيزه وسكونه ده ويخليه بقى يترك جلسته دي. فظهر له كده بصورة كاما او كاما ديفا عادي يعني. وكاما ده اله الرغبة الجنسية عند الهندوس، وده تقدر تقول كده نظير لكيوبيد وايرس في الميثولوجيا الرومانية. وزي ما قلنا قبل كده ميثولوجي يعني علم دراسة الاساطير، فاكرين؟ المهم فكاما ده حاول يثير شهوته لكن فشل. فالشيطان ده حاول يلفته عن جلسته دي تاني بكذا طريقة، منها ظهوره له بصورة مارا. ومارا ده إله الموت عند الهندوس. فظهر له مارا ده ومعاه كده جيش كبير وبدأوا قال ايه يهاجموا سيدارتا كده. ولكن سيدارتا يعني لا حياة لمن تنادي. الراجل قاعد برنس في نفسه ولا همه شيء. وحاول بقى الشيطان ده تاني معاه، ولكن برضه سيدارتا ثبت وبقى جامد كده وكمل سكونه حتى اطلقوا على المكان اللي كان قاعد فيه يعني ليلتها البقعة الثابتة، يعني لثبوته في وجه هذه المغريات الشيطانية. المهم ثبت كده إلى أن وصل للاستنارة وأصبح البوذا. الاستنارة دي هي التحرر من قيود الوجود المادي، واللي دايما بيرمزوا له بزهرة اللوتس، لأنها بتتجاوز عالمها المضمحل تحت المية يعني وتصعد كده حتى السطح، وبعد كده بتتفتح الزهرة دي. فتفتح اللوتس ده رمزية للاستنارة بعد مشوار صعودها يعني كده من القاع، وده رمزية لصعود الوعي خارج حدود هذا الوجود المادي البدني، حتى يعني قال ايه تستنير ويعني وتصل لحقيقة كل شيء، فتصبح بقى ايه المستنير او المستيقظ البوذا. طيب اولا كده يا حبايبي بوذا ده قعد 45 سنة يدعو يعلم الناس البوذية، وهو وعنده 80 سنة جاله طبق بالغلط فيه فطر بالغلط مسموم وكله ومات. يعني لا
معلش يعني حبيت اختم حياه الراجل ده لانه في اللي جاي هو ما يهمناش، يهمنا بقى فكره اللي وصله للناس واللي بيعتنقوه لغايه دلوقتي. تمام. المهم وصل للاستناره واصبح البوذا، وطبعا هم بيقولوا وصل للاستناره من بعدها حقق النيرفانا. يعني في ناس تقول هو وصل للاستناره بس، وفي ناس تقول لا هو حقق كمان النيرفانا، يعني وصل للعدميه او الفناء. واخد بالك من الفناء دي؟ لأن المصطلح ده برضو ممكن تسمعه كده من بعض الفرق الإسلامية، يعني بعدين زي ما قلت هتفهموا وجه الارتباط، إيه القاسم المشترك زي ما بيقولوها كده. ماشي خلينا نكمل. طيب إيه النيرفانا دي كمان؟ أكيد سمعتوا بالمصطلح ده كمان قبل كده من بتوع الطاقة، لأنهم يا أخوانا بيؤمنوا بما يؤمن به البوذيين والهندوس كمان للأسف. يعني خلي بالك لازم هتسمعوا نفس المسميات دي كتير منهم. طيب ايه النيرفانا دي؟ النيرفانا دي يا اخوانا معناها هو فناء او انطفاء او خمود الالام والمعاناه، يعني والاجهاد بقى وعدم الرضا، يعني اللي بنعيشها في عالمنا المادي البدني ده. انت واخد بالك؟ يعني انك تطفئ أو تخمد أو تفني كل هذه المعاناة وتصل لحالة كده من السعادة اللامتناهية، يعني السعادة المطلقة على حد يعني وصفهم، واللي بتمثل أول حقيقة من عقيدة الحقائق الأربعة عند البوذيين واللي بيسموها بالدوكا. ممكن تقول المعنى الحرفي للكلمة دي بالسنسكريتية بتاعتهم هو الانقراض التام، يعني تنقرض تماما من عالمك المادي ده. فانطفاء كل هذا وانقراضه يعني كده انك وصلت كبوذي يعني للتحرر من ايه؟ تن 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 من تكرار الولادات اللامتناهي او السمسارة. برضو زي ما الهندوس برضو يا اخوانا بيتحرروا من تناسخ الارواح اللي برضو بيسموه سمسارة لما بيصلوا لما اسموه بالموكشا، واللي فيها يعني بتتحد آتمة الهندوسي مع البراهمان نفسه او اله الهندوس، يعني لان الآتمة دي زي ما قلنا في الحلقة اللي فاتت كانت اصلا هي جزء من البراهمان. طيب هنا بقى هيطلع لنا كده 3 اسئلة. ايه تكرار الولادات اللامتناهي ده؟ وهل هو يختلف عن تناسخ الارواح عند الهندوس؟ واهم سؤال بقى هو النيرفانا دي معناها ان البوذي في الاخر كده بيتحد باله برضه زي الهندوس كده، ولا ايه الحكايه بالظبط؟ حلو قوي الاسئله دي، وهتلخص لنا كتير قوي من العقيده البوذيه. خلينا نبدا بموضوع تكرار الولادات اللانهائي ده. يعني ايه الكلام ده؟ تكرار الولادات ده يا اخوانا هو تناسخ الارواح عند الهندوس، ولكن الفكرة ان البوذية لا تؤمن بوجود الروح النفس، يعني الآتما زي ما اسمتها الهندوسية او آتا بلغة سيدارتا البالية. ففي عقيدة الآناتا عند سيدارتا، والآناتا دي تعني اللا نفس او اللا ذات. واخد بالك انت؟ في عقيدته دي قال انه لا وجود لما يسمى بالآتا او الآتما او الروح يعني. فسيدارتا نفسه لا يؤمن بوجود الروح اصلا، فازاي بقى هيقول بتناسخ الارواح؟ بالك انت؟ فقال لا، في تكرار للولادات مش تناسخ ارواح. يعني طالما البوذي لم يحقق الاستناره وكان انسان عادي جدا على حسب يعني كارمته، فاكرين الكارما؟ فعلى حسب كارمته ممكن يتولد في اي عالم من العوالم، خلي بالك بقى، الستة او البهافا شاكرا. ايوه دول. ايه دول بقى كمان؟ سريعا كده، العوالم الستة دي هي عالم الجحيم، وده قاع هذه العوالم، وفوقه كده عالم الحيوانات، ايوه اللي هم حوالينا يعني دول، وفوقه عالم الاشباح او الجبابرة، وفوقه كده عالم البشر، وده العالم الخامس يعني عالمنا احنا، وفوقه كمان عالم ايه؟ عالم الآلهة. خدت بالك؟ والعالم ده بقى بالخصوص لوحده كده له مستويات بتصل ل 25 مستوى كمان. اللي يهمنا فيهم ان العدمية او الفناء او النيرفانا هي المستوى 30 وال31، العدمية والادراك واللا ادراك. يعني اللي يصل لمستوى 30 وال31 في استنارته معنى كده انه وصل للنيرفانا او لوعي يفوق وعي الآلهة. انت متخيل؟
انت متخيل البوذيين دول جبابرة ازاي يا جدع؟ يعني تقدر تقول انت بقيت كل شيء كده من الاخر. كل شيء دي اوصفها انت يعني زي ما تحب. إذا كان أنت عديت وعي الآلهة، متخيل الكلام؟ وعي الإله عديته؟ طيب إذا كان أنت عديت بقى وعي الإله، يعني أطلق لخيالك العنان بقى لما توصل لل 31. أنت متخيل؟ فالعوالم الستة دي هم العوالم اللي بيحدث فيها تكرار الولادات. ده بحسب إيه؟ أيوة تاني، بحسب الكارما أو قانون الجزاء في البوذية أو الكارما. لاحظ الحتة دي مهمة جدا جدا جدا. الكارما أو القانون الجزاء في البوذية مبني على، ركز، الحالة الذهنية اللي انت تعيشها في وجدانك من جوه كده. يعني الثواب والعقاب بيتبني على اللي بتفكر فيه. يعني الكارما بتنشأ في البوذية من حالاتك وتوجهاتك الذهنية. وهنا بقى البوذية بتختلف عن الهندوسية. الهندوسية بتقول الكارما بتنشأ لما بتفعل الحسنة أو السيئة في الواقع، يعني بتعمل عمل حقيقي بتنشأ كارمتك. هنا بقى لا، الكارما سيكولوجية أكتر، يعني بتتأثر بالعامل النفسي، يعني العامل الذهني الداخلي. فممكن تثاب أو تعاقب بمجرد بس تقديم نوايا أو رغبات أو أفكار حسنة أو سيئة. تنشأ كارمتك على طول وتجازى على الفور. واخد بالك أنت؟ فالبوذي قد يجد نفسه بعد الموت يحيا في أي عالم من العوالم الستة دول، حسب بقى مستوى عمله أو نواياه أو رغباته أو تفكيره كان حسن أو سيء. إما بقى يتعذب في قاع الجحيم أو مسخوط في صورة حيوان لا يحكمه إلا الشهوة والغريزة، أو يتولد في عالم الجبابرة أو الأشباح. وهنا مش معنى الشبح يعني طيف أو كائن مختلف زي الجن مثلا، لا، هم بيقصدوا بشبح هو إنسان برضو، ولكن في بعد آخر في عالم خفي عنه، أو برضو يتولد في عالمنا البشري العالم الخامس يعني، وهو بقى وكرمته. إما بقى يتولد في جسد شقي أو جسد سعيد. وأخيرا المستنير منهم بيتولد في عالم الآلهة. وانتبه برضو هو والليفل بتاعه أو المستويات فاكرينها، والليفل بتاع الاستنارة اللي وصل لها أو حققها. يعني ليه؟ لأن عالم الآلهة زي ما قلنا من شوية مقسم أو له 25 مستوى. فالليفل بتاع استنارتك بالدنيا ممكن يرفعك لأي مستوى من مستويات عالم الآلهة دي بدون واسطة، يعني على طول كده. يعني بكده البوذي ممكن يوصل للنيرفانا على قول المذاهب البوذية في حياته كمان، فينعدم تماما ويموت ويتحد. طيب يتحد بمين بقى؟ يتحد بمين؟ هنا بقى نقدر نجاوب السؤال الأهم، السؤال الثالث اللي سألناه من شوية. هل وصولك للنيرفانا معناه اتحادك بشخص إله معين زي الموكشا عند الهندوس واللي فيها بيتحدوا ببراهما نفسه؟ هل بيحصل كده برضو في البوذية؟ خلينا نشوف. ولو أخدت بالك هم بيسموا عالم من العوالم الستة بتاعة الولادة المتكررة دي بعالم الآلهة. فهل بيتحدوا بإله من الآلهة دي يعني ولا إزاي؟ هنا بقى أنا حابب إنك أنت تركب لمبتك كده وتركز معايا شوية. البوذية يا أخوانا زي ما هي لا تؤمن بالروح، هي برضو لا تؤمن بإله ككيان شخصي، يعني كائن عظيم يخلق ويرزق ويقدر وله مطلق القوة والإرادة والسلطان، ولا يموت ولا يفنى ولا يلد ولم يولد زي إيماننا في الإسلام بالله رب العالمين. لا، هم لا يؤمنوا بأي كيان شخصي مطلق القوة كده، بل ينكرون الفكرة دي أصلا. فهمتم؟ يعني لو الإلحاد تعريفه نكران وجود إله مطلق القوة، دول بقى يعني هتسميهم إيه؟ جاوب أنت براحتك. دول مش ملحدين ببراهما، دول ملحدين يا أخوانا بأي إله مشخص لأي ملة. الفكرة دي ما فيش عندهم، ما فيش حاجة اسمها إله عندهم. فهمتم؟ فكلمة آلهة عندهم ما بيقصدوش بيها الإله اللي في دماغك شخص له مطلق القوة كده، لا، إنما بيقصدوا بيها أشخاص بشرية برضو. انتبه، آلهة بيقصدوا بيها أشخاص أصلا بشرية، ولكن في صورة غير مادية أو صورة تقدر تقول
طاقية نورانية كده. هم الأشخاص اللي حققوا الاستنارة في دنياهم ووصلوا إلى عالم الآلهة بمستوياته 25. فمنهم من ظل مستنيرا في مستواه، ومنهم من ارتقى لمستوى أعلى. فمن هذه الآلهة البشرية أو الأرواح العليا بمسمى آخر، يعني حسب المذاهب البوذية، قد يتدخلوا بمساعدة الناس يعني اللي ما حققوش الاستنارة في دنياهم. يتدخلوا بقى بالصلوات، بتلبية طلباتهم الدنيوية كالشفاء والغنى والسعادة وغيرها بقى من مطالب البشر يعني الدنيوية. وهنعرف ده بعد شوية تفصيليا. وخلي بالك، أي حد من الآلهة دول اللي هم في السماء ما يحققش النيرفانا في السماء اللي هو قاعد فيها، ممكن يرجع لأي عالم من العوالم الستة دول تاني. واخدين بالكم؟ فهتفهموا الجزئيات دي تفصيليا بس بعد شويه. واحد هيقول لي طيب ايوه يعني ايه برضو، يعني انا ما فهمتش، يعني البوذي لما يحقق النيرفانا بيتحد بإله من دول يعني، ولا هو بيحصل له ايه بالظبط؟ هقول لك انا. عشان تفهموا الحته دي لازم تعرفوا ان البوذيه عقيده يا اخوانا مبنيه على ما يسمى بوحده الوجود، البانثيزم. وده معناه انها بتعتبر كل ما هو مخلوق هو في الاصل خالق، يعني في حد ذاته، لانه جزء من منظومه كونيه كبرى. فالخالق والمخلوق عندهم واحد، يعني اي شيء حولك خلي بالك بقى هو جزء من القوة الكونية الكلية، القوة التي تحرك كل شيء حولك، القوة التي تخلق كل شيء حولك برضو، والقوة اللي بتتسبب في كل شيء حولك برضو. يا عم الكلام الكبير ده هفهمك انا. يعني لاحظ، هما ما بيؤمنوش ان في اله مشخص زي ما قلنا له مطلق القوة، يعني بيعمل كل حاجة. ومطلق القوة دي بنسميها كده اصطلاحا بالألوهية. ركز بقى، بنسميها بالألوهية، يعني الإله ده له مطلق القوة اللي بيها بيخلق ويرزق ويقدر ويشفي ويعطي وغيره. هم بقى ما بيؤمنوش إن في شخص إله عنده الألوهية دي أصلا، إنما هم بيؤمنوا بالألوهية ذات نفسها دون إله. خدت بالك؟ يعني بيؤمنوا تقدر تقول كده بقوة للكيان الكوني المجمع ده، بقوة الكون كده ككل، أو بيؤمنوا بألوهية الكون. يعني الكون بكل مكوناته بقى، حجر شجر شمس نجوم مية هواء نبات، كل شيء حولك حرفيا كده، كل ده له ألوهية أو قوة كونية عالمية عامة كده تؤثر في كل شيء ده في اعتقادهم، وتخلق كل شيء ده في اعتقادهم برضه، ولها وعي كمان في اعتقادهم برضه. فالآن تقدر تقول إنك بالنيرفانا بتتحد بإيه بقى؟ بألوهية الكون المطلقة. ركز، تتحد بألوهية الكون المطلقة، تتحد بالقوة الكلية الكونية، تتحد بالطاقة المحركة لكل شيء، تتحد بالطاقة الكونية. أكرر، بالطاقة الكونية. تسمعوا الكلام ده قدام. الكلام ده معناه برضو كأنك بتدوب كده في القوة المنتشرة في كل شيء حولك، بتدوب بوعيك متحررا من جسدك المادي، وده عندهم هو غاية السعادة العظمى، لأنك أصبحت بكده كل شيء. أنت أصبحت بكده كل شيء، أصبحت تفوق بوعيك كينونة الإله نفسها، فتصبح مدرك وغير مدرك، أو غير مدرك في نفس الوقت. ودي أعلى مستويات عالم الآلهة اللي قلناها من شوية. خد بالك أنت من الفلسفة دي، حوار لسه اسمع بس. فالبوذية كفلسفة لا تؤمن لا بالآلهة ولا حتى بأي مظهر ميتافيزيقي ما ورائي، يعني لمخلوقات غير بشرية أصلا، لا بالملائكة ولا بالجن ولا حتى زي ما قلنا كده بالآتما أو الآتمن أو النفس اللي انتوا بتسموها الروح يعني. فالبوذية لا تؤمن بكل ده، وكل صور الآلهة اللي مربوطة بأساطير ديانتهم دي هي صور أصلا لبشر بس من عوالم أخرى زي ما قلنا. فهمتوا الجزئية دي؟
فمن خلال اللي ذكرناه من شوية أكيد كده لمستم يعني بعض الاختلافات الجوهرية بين الهندوسية والبوذية، ومن ضمن هذه الاختلافات برضو يعني موضوع الطبقية. فالبوذية برضو هدمت فكرة الطبقية اللي في الهندوسية، هدمتها تماما، وقالت ان اي حد من اي طبقة ممكن على طول يصل لطبقة البراهمانا في حياته الاولى، مش محتاج يعني يموت ويتدرج في الحيوات القادمة في الترتيب الطبقي بتاع الهندوسية. فممكن البوذي المولود في طبقة الشودرز مثلا يرتقي في جلسة تأمل واحدة أو جلسة سكون واحدة لطبقة البراهمانا على طول كده، ومن ثم يحقق الاستنارة. والدليل ان سيدارتا نفسه كان من طبقة الكاشتريا وبقى بوذا كده على طول، فهمتوا؟ فبوذا في فلسفته دي حرر الناس من الكهنوت الهندوسي واحتكار الرهبان للاستنارة، وحررهم برضو من فكرة الآلهة أصلا. بقيت أنت مش محتاج تلجأ لأي إله، أنت إله نفسك، أنت تحقق لنفسك كل شيء من خلال أعمالك الكارمية وحالتك الذهنية الكارمية. برضو انتبه للحتة دي مهمة جدا. تقدر تقول اللي بتفكر فيه وترغبه وتشتهيه كارمتك دي هتديهولك في المقابل حسب حالتك الذهنية دي، كانت سلبية أو إيجابية، كانت خير أو شر، واخد بالك؟ ودي بتأثر في كل حاجة في حياتك على حسب كلامهم يعني. ده حتى المرض العضوي، المرض بيجيك بسبب حالتك الذهنية. متخيلين؟ يعني بالتفكير السلبي ممكن كارمتك تعاقبك وتجيب لك المرض، يعني انت اللي بتجيب المرض لنفسك. انت متخيل؟ وبالمناسبة كمان يعني الحتة اللي جاية دي برضو مهمة جدا. يقال البوذيين بيقولوا أو بيطلقوا كده على الكارما الجيدة مصطلح الاستحقاق، البونيا أو البونيانيا بالسنسكريتية، ودي اللي بيعتبروها يعني كرأس مال معنوي أو روحي، يعني ممكن نمشيها للإنسان. وليه أنا بقول مهمة؟ لأن يا أخوانا لفظة أو مصطلح الاستحقاق ده هتسمعوه من بتوع الطاقة كتير، فانتبه. صدقني مفيش كلمة هتسمعها من بتوع الطاقة دول إلا لما هتلاقي لها أصل في الملل دي. وتعليقا برضو على موضوع الاستنارة ومن ثم الوصول لحالة النيرفانا، أحب أقول هم بيدعوا إن النيرفانا دي هي مرحلة فناء الآلام والأحزان وجميع يعني الإشكالات اللي بتواجه البشر في الحياة، يعني مش هم يعني بيقولوا كده. أحب أقول لكم يا حبايبي أبسط رد على مثل هذه الأفكار. أنتوا عارفين يعني معنى قتل أو فناء الآلام ده يعني معناه إيه؟ معناه قتل القيمة نفسها والقيم المكتسبة كده بوجه عام، لأن المعاناة بكل صورها هي من أهم مصادر اكتساب القيم. طب إزاي؟ يعني لو الواحد منا مش بيعاني من خلال يعني إشكالات ومشاكل الحياة العادية اللي احنا بنقابلها دي كل يوم، هيتعلم إزاي؟ وهيحس بالقيمة إزاي؟ يعني تدابير الحياة وصعوبتها اللي احنا بنشوفها كل يوم دي بتعلم أصحابها قيم بيعلموها هم كمان للي حواليهم واللي بعدهم كمان. يعني تقدر تقول دي شبكة ربانية كده هدفها سامي جدا، لا يرى منها عوارا إلا من نقص عقله وفهمه. أنت مطالب تشوف حلول لمعاناتك، نعم أيوة، بس دون البغي على حق أحد آخر. وكمان أنت مطالب في تلك الحالة أن تلجأ لمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. وقتها بس هتشعر بالمعية وسعادتك عندما يكشف السوء عنك، فهمت؟ فالمعاناة يا أخوانا دي هي اللي بتخلي الشخص يرحم شخص تاني، هي اللي بتخلي شخص يرفق بالآخر، يتصدق، ينفق يعني على شخص تاني، يراعي الناس في الله، يعطف، يحن، يشعر بالآخر، يعني تخلي الناس من الآخر كده تحس ببعض. فهمتم إبليس بيخطط إزاي أو هدفه إيه من وراء الملل الأنوية دي؟ يعني اللي بيترى الأنا هو الإله الأوحد. لما كل واحد يقعد يعمل يوجا ويسكن تحت شجرة وسايب الحياة بحجة إنه عايز يوصل للنيرفانا اللي هي بمفهومهم الانقطاع عن كل شيء، عن كل اتصال بالدنيا وبالبشر، فيعني بالله عليكم إيه فايدة إنه عايش أصلا؟ هو احنا خلقنا عشان نقعد تحت شجرة تين ونسكن أو نعمل يوجا يعني، وبعد كده في الآخر تيجي تقول لي تأمل مين بس؟ انت هتعرف ان شاء الله بالحلقات اللي جاية ان اللي بيعملوه ده اصلا مش تأمل. انت متخيل؟ والله هتشوف، اصبر بس عليا.
طيب شفتوا ازاي البوذية طلعت وكسرت كتير من الفلسفة الهندوسية او من الديانة الهندوسية؟ كسرتها يعني فعلا، دغدغت ركائزها كلها كده. فدي غالبا تقدر تقول اهم ملامح الديانة البوذية الاصلية، او تقدر تقول برضو اللي كملت عليها فرقة او مذهب الثيرافادا. هتقول لي هي حتى البوذية فيها مذاهب؟ هقول لك اكيد طبعا. ما فيش يا اخوانا ديانة او ملة الا لما طلع منها فرق ومذاهب. فالبوذية خرج منها الثيرافادا او الثيرافادا والمهايانا. ومذهب المهايانا ده على فكرة هو اللي قال ان اي بوذي يقدر يلجأ لاحد الآلهة العليا او الارواح العليا اللي حكينا عنهم من شوية، ويطلب منهم المساعدة في أي أمر من أمور الحياة وحوائجها، يعني زي مثلا المرض، الحاجة، الرزق وغيره. فالآلهة البشرية دي اللي تسكن في السماء أصبحوا بمثابة مخلصين للبوذيين يرتجوا في كل شيء. واللي يهمنا بقى إنه اتبنى على الإيمان بتلك الآلهة علاجات طاقية معروفة نحكي عنها في الجلسات اللي جاية، وهتعرفوا كم الشرك المبين اللي يعني مسلمين كتير للأسف بيتبعوه للأسف يعني. المهم، نظرا لحاجة الناس لوجود إله مشخص انتشر المذهب المهاياني ده خارج الهند، فوصل لكوريا، اليابان، منغوليا والتبت والصين كمان. المشكلة بقى إن حتى المهايانة دي طلع من رحمها مدارس بوذية أو فرق فرعية تانية، زي مثلا مدرسة الزن باليابان والبيورلاند في التبت والصين. يعني لعبة إبليس المعتادة يا أخوانا مع أي فكرة يحب ينشرها، وهي تفريع الباطل، يعني تفريعه لفروع وشعب كتير كده عشان ينتشر الباطل ده لعدد أكتر من الناس. أنت واخد بالك؟ طيب خلينا نوضح كده فلسفة الفرق أو المذاهب الجديدة للبوذية دي بشكل مبسط كده وسريع، عشان ده فعلا بالنسبة لنا مهم. بوذية المهايانا والثيرافادا قامت فلسفتهم على فكرة إن سيدارتا جوتاما ده لم يكن البوذا الوحيد، وإنما قبله كان في بوذوات آخرين، منهم اللي اتولد في الأرض ودول سموهم، ركز بقى، المانوتشي بوداز، ومنهم اللي ظل بالسماء ودول بيسموهم الدياني بوداز أو بوذوات الدياني. ومنهم كمان أو بعضهم لسه يعني في طور الظهور، يعني لسه ما اتولدش في العالم البشري ده، بس هيتولد في المستقبل، ودول سموهم البوديستاتفا. تمام؟ خليني أفهمك موضوع المانوتشي والدياني والبوديستاتفا دول، لأنه بالنسبة لينا مهم جدا جدا جدا. القسم الاول بوذوات المانوتشي، دول يا سيدي هم البوذوات اللي قال ايه نزلوا الى الارض في صورة بشر، وكان دورهم هو تعليم الناس يعني ازاي يوصلوا او يحققوا الاستنارة، ومن ثم يعني النيرفانا. دول بيسموهم المعلمون. وخلي بالك بقى، الكلام ده معناه ان هم ما كانوش في صورة بشرية في السماء، يعني بيكونوا على صورة مختلفة، صورة طاقية كده نورانية تشبه كده او قريبة يعني الى حد ما من صور الملائكة في معتقدات الديانات السماوية. انت مركز معايا؟ مركز؟ لمبتك مظبوطة؟ تمام. المهم، اشهر البوذوات دول مين بقى؟ ايوه، اشهرهم هو سيدارتا جوتاما نفسه، بوذا يعني بوذا نفسه، انت واخد بالك؟ وبيقولوا عنهم كمان ان المعلمين دول او البوذوات المانوتشي لما خلصوا مهمتهم في تعليم الناس وصلوا هم وحققوا النيرفانا بعد مماتهم يعني. بس خلي بالك، ما ينفعش اي بوذي يتواصل معهم، انت واخد بالك من الحته دي؟ يتواصل معهم، هما ماتوا بس ممكن يحدث تواصل، لكن النوع ده من البوذوات ما ينفعش يتواصلوا معاه. ليه؟ لأنهم دخلوا حالة النيرفانا فانقطعوا عن الاتصال بالبشر خلاص، يعني دخلوا في كونهم بقى الإدراك واللائد، فاكرين اللي قلنا من شوية؟ هم دخلوا الحاجات دي خلاص، بقوا حاجة تانية خالص، بقوا كل شيء يعني خلاص. فأنت واخد بالك من حتة التواصل دي؟ التواصل هنا برضو بيقصدوا بيه الدعاء
واللجوء لهم. يعني دول بوذوات المانوتشي دورهم فقط تعليم الناس وقت حياتهم ونزولهم للأرض بصورتهم البشرية. تمام؟ طيب نيجي للقسم الثاني أو بوذوات الدياني أو الدياني على حسب نطقي. مين بقى بوذوات الدياني دول يا سيدي البوذوات اللي ما نزلوش للأرض بل ظلوا في صورتهم الطاقية النورانية دي في السماء بعد وصولهم للاستنارة في السماء، ولكن هم مش عايزين يا اخوانا يوصلوا لحالة النيرفانا. هم خلي بالك مش عايزين يدخلوا حالة النيرفانا، هم اللي مش عايزين. انت واخد بالك؟ طيب ليه يا دياني انت وهو مش عايزين تتنرفنوا كده وتخلصوا؟ مش هو ده الهدف الأسمى في ديانتكم يعني؟ قال لك يا سيدي انهم قال ايه حابين يفضلوا كده علشان يقدروا قال ايه يساعدوا الناس وان يجيبوا دعواتهم ويلبوا حوائجهم فيوصلوا الناس بكده قال ايه للاستنارة. انت واخد بالك من حتة يجيبوا دعواتهم دي؟ برضه هنسأل سؤال ليه؟ لان زي ما قلنا من شوية اللي بيوصل للنيرفانا ده بينقطع عن التواصل مع البشر تماما. فهمتوا؟ فإذا نفهم إيه؟ نفهم إن قد يكون هناك نوع من أنواع التواصل مع البوذوات دي أو مع الأرواح العليا دي أو مع الآلهة المستنيرة دي أو مع أي مسمى تحب تقوله. في البوذية في نوع من التواصل كده، وافتكروا الحتة دي كويس. فهم متطوعين لخدمة البوذيين والبوذيات المحتاجين بقى أي حاجة من حوائج الحياة البشرية دي، شفاء بقى، رزق، كسب، نجاح، أي حاجة. طيب البوذوات الديانيين دول كتير جدا، لكن أشهرهم يعني على الإطلاق 3. واحد اسمه فايروكانا، وفايروكانا ده يا أخوانا بيوصفوه بالبوذا الشمسي اللي بيلبي حاجات الناس الحياتية. واخد بالك أنت؟ بيلبي. وشمسي دي يعني زي إله الشمس كده عند الملل الوضعية التانية، زي ميثرا الفارسي وسافتار الهندوسي وأميتاراسو بالشنتوية اليابانية. وأميتاراسو دي برضو يعني أفاتار الإيه أو تجلي لفايروكانا نفسه بس في اليابان. كل الباطل ده هتلاقوه يحمل نفس الأفكار وشبه بعضه كده، شبه بعضه قوي حتى لو اختلفت مسمياته وموطنه. ليه؟ لأنه مصدره واحد يا اخوانا، وهو خطط إبليس لإضلال الناس المساكين دول. فهمتوا؟ طيب نتجاوز النقطة دي ونشوف البوذا الدياني التاني. البوذا الدياني التاني اسمه بهاسيا جيا جورو، وده بقى بوذا الشفاء. ركز في الحتة دي قوي. في البوذية بمذهبيها المهايانا والتيرافادا بهاسيا ده بمثابة إله الشفاء. افتكر برضو المعلومات دي كويس، افتكر الكلام ده. أما البوذا الدياني الثالث اسمه أميتابها أو أميتابا، يعني حسب ما أنت تحب تقول. وأميتابا أو أوميتو زي ما بيسموه بالصين، أو أميدا زي ما بيسموه بكوريا واليابان. وده بقى يا أخوانا بوذا الجنة أو بوذا الفردوس. مركز انت في المسميات دي. ده هناك عند البوذيين يا اخوانا له قدر اكتر من سيدارتا غوتاما نفسه، لانه هو الايه ضامن النعيم القادم. بل ان البوذي اللي بيؤمن بس بأميتابا ده ايمانه ده بس يكفيه ان يصل للخلاص. ليه؟ لانه من البوذوات اللي عندها خزائن الحسنات، زي ما بيقولوا كده في مصطلح بيقولوا زخر الكائن العظيم. يعني ده وصفه هناك. طب يا مصطفى هي يعني البوذية دي فيها حسنات وسيئات يعني زينا يعني عشان يبقى في واحد عنده حسنات وبيوزع كده؟ البوذية الأصلية ما فيهاش فلسفة كم الحسنات وعددها ده، إنما فيها فكرة إنك محتاج تعمل حسنات عشان تساعدك للوصول للاستبصار أو الاستنارة، بغض النظر بقى عن عددها. أما ببوذية المهايانا في المذهب ده يعني فيها فكرة الكم والعدد، بل إنك تقدر تديني كمان من حسناتك دي، يعني هدية يعني. طيب في ناس هناك ما بتقدرش تعمل حسنات لأي سبب ما. هنا بقى يجي دور مين؟ دور أميتابا ده، لأنه صاحب خزائن الحسنات زي ما قلنا، فممكن يعطيك من حسناته قدر اللي يوصلك للاستنارة، وبعدها هتقدر تدخل بيها أكيد طبعا لحالة النيرفانا كمان.
فهمتوا الفلسفة دي؟ فالإيمان الراسخ بأميتابها ده بس يكفي البوذي زي ما قلنا للخلاص أو للوصول للاستنارة، يعني ومن ثم النيرفانا. فالبوذي اللي بيدعو ويصلي ويذكر أميتابها ده بس وما بيعملش أي حاجة تانية في حياته كده، ده هينجو أكيد في مذهبهم ويحقق الاستنارة. ده إيمان هناك، متخيلين؟ ده إيمان. تمام. نيجي بقى للقسم الثالث قبل ما ننساه كده من أقسام البوذوات دول اللي هم اسمهم البوديستادفا. دول بقى يا أخوانا هم البوذوات المنتظرين. ايوه، البوذوات المنتظرين، زي بالظبط كده فكره المهدي والمهدي المنتظر اللي بيؤمن بيها بعض الفرق الاسلاميه، وزي كريشنا العائد بالهندوسيه، وزي ما كل مله فيها شخصيه هتعود في المستقبل وتخلص الناس. المهم البوديستادفا دول في التيرافادا هم 2 بس تنبأوا بالأول وظهر فعلا، وهو مين برضو؟ هو سيدارتا جوتاما برضو. أما التاني بقى لسه ما ظهرش. وهو عندهم مين بقى؟ تا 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 تا. يمكن حد فيكم سمع الاسم ده. هو مايتريا أو الميتيريا أو الميلو أو الميلوفو زي ما بيسموه بالصين. وده بقى له حكاية كده لوحده مرتبطة بممارسات غنوصية حديثة بتتمارس دلوقتي، مش عايز يعني أتفرع عليها دلوقتي، هنيجي لها يعني، جاي لها إن شاء الله. المهم افتكروا الاسم ده كويس، أوكي؟ المايتريا أو الميتيريا على حسب نطقي يعني. أما عند بوذية الماهايانا البوديستادفاس دول كائنات لا حصر لها عددا. وليه بقول عليهم كائنات؟ لأن يا أخوانا كده زي ما قلت من شوية إنهم في عالم الآلهة وتخلصوا من كينونتهم البشرية، فما بيعرفوهمش يعني على إنهم ملايكة مثلا ولا جن حتى، بل بيعرفوهم إنهم كائنات طاقية نورانية. لاحظ بقى في الحتة اللي جاية دي، تملك طبيعة تفوق طبيعتنا البشرية، يعني عندهم قدرات خارقة، يعني قدرات خاصة جدا، قدرات إلهية. وهم مسؤولين عن سماع أدعية ورغبات الناس والإتيان لتلبية أدعيتهم دي. طيب أنا ليه قلت والإتيان لتلبية أدعيتهم؟ يعني هم بيأتوا يعني. طيب وبيأتوا ازاي؟ بيأتوا بصورتهم النورانية الطاقية زي ما هي. انت واخد بالك؟ خليني أسألك سؤال، الحتة دي ما بتفكركش كده بحاجة؟ هي اللي في بالك تقريبا، هي بالظبط اللي في بالك. خليها في بالك كده، بعدين هتفهم لوحدك برضو الربط ما بين الملل دي وبين اللي بيحصل عند بعض المسلمين اللي بتمارس ممارسات خاصة كده وبيؤمنوا بيها للأسف. افتكرها كويس الحتة دي. المهم الكائنات دي بتأتي وتنقذ الناس من آلامهم ومشاكلهم. ليه بتعمل كده؟ لأنها من الكائنات السماوية العليا اللي نظرت نفسها لخدمة ومساعدة البشر، وآثرت على نفسها أن تدخل حالة النيرفانا لأجل يعني هذا الهدف النبيل، زي بوذوات الدياني بالظبط. ولكن الفرق بينهم إن بوذوات الدياني كده زي ما قلنا ما بينزلوش للأرض، يعني أبدا ما بينزلوش في أي صورة، لا صورة بشرية ولا صورة نورانية طاقية. هم دايما في السماء. أما بوذوات البوديستادفا دول مسيرهم للنزول، فهينزلوا في يوم ما لمهمة ما، وده اللي قصدته بكلمة الإتيان. فهمتوا؟ ده كان مرور سريع كده لكن مهم جدا، وهتفهموا أهميته قدام إن شاء الله لما أبتدي أفند العلاجات والممارسات الطاقية دي واحدة واحدة. وده اللي عايزك تفهمه كويس قوي من موضوع الفرق البوذية دي والفرق الفرعية اللي طلعت منها، لأن الفرق اللي طلعت من البوذية دي فعلا شكلت مضامين إيمانية جديدة غيرت إيمان الناس هناك عن الفلسفة البوذية الأصلية. والمضامين والمفاهيم الجديدة دي هتأثر على أشهر الشخصيات اللي هتقابلوها كده معايا إن شاء الله في القادم. فانتبه، أنا هنا مش بحكي قصص، أنا هنا يا أخوانا بحاول أوصلكم لجذور الباطل عشان بس تعرفوا إبليس مخبي الشرك بتاعه فين. انتبه. وفي نقطة كمان عامة كده مهمة جدا ما حبش أنساها عن البوذية، واللي هي إن البوذيين أو رهبان البوذية يعني أشرف مهنة عندهم هي التسول، شحاذة يعني.
بجد بتلاقيهم فعلا بيقتاتوا بالقدر بتاعهم. هم ما عندهمش غير حاجتين، القدر والثوب بتاعهم البرتقالي او الاحمر. فتلاقيهم دايما بيقتاتوا على التسول لان عندهم الشغل قال ايه مضيعه للوقت، وبيبعدهم كده عن الوصول لهدفهم المنشود واللي هو الاستناره، ومن ثم طبعا النيرفانا او الاتحاد بالوعي الكوني او بالطاقه الكونية، أو ألوهية الكون اللي منتشرة في كل شيء حولك دي على زعمهم يعني. بس يا سيدي ده كل شيء. أتمنى يعني ما كنتش طولت عليكم. أنا حاولت أجيب لكم النقاط المهمة جدا، ويا رب ما كنتش نسيت حاجة برضو يعني مهمة. إن شاء الله لو في حاجة نسيتها أنا أتداركها في اللي جاي إن شاء الله، لكن دي أهم النقاط اللي فعلا هتحسوا وهتفهموا قد إيه لما تيجي قدام نشرح العلاجات والممارسات الطاقية دي. هتفهموا ازاي الشرك بننشره بايدينا وبلساننا وبقنواتنا وبمراكزنا وبفلوسنا. بننشر الشرك وابليس مبسوط جدا. شرك مبين، مش شرك عادي، ظاهر. ده كله ان شاء الله هتعرفوه بس يعني الجلسات اللي جايه ان شاء الله. اتمنى لكم اول حاجه انها تكون نورت يا رب. ثانيا اتمنى لكم كل الخير والصحه والهنا يا رب، وما تنسوش تدعوا لي باللي تحبوه. وشكرا لكم، مع السلامه.